هذا 140. انوكود هذا انوكود. عجل هذاك، تبارك الله. انوكود المليح. هادو صغار بزاف، ما كنظنش واش دايزين في العيد. هادو الثمن ديالهم 106. 106، اللي حجبو شي حاجة يديها. 106 وفوت غير اللي مرشومين. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم الاثنين 18 ماي، غادي نمشيو للرحبه ديال اللي كاينه في طريق تيكيوين. غادي نشوفوا الاثمنه ديال الاضاحي ونشوفوا الاثمنه ديالو، الجودة ديال الاغنام اللي جايبين لهاد الرحبه. خليكم مع الفيديو وديروا واحد abonner للقناة باش يوصلكم ديما الجديد، وديروا j'aime الفيديو بطبيعة الحال الا عجبكم، والله يسخر الجميع. غادي نمشيو نفطروا ان شاء الله في هاد ال crémière ديال اساكا. هذا غادي نبداو نهارنا ان شاء الله. ها هو الفطور الملكي، زيت العود، املو، براد ديال اتاي. اكادير كنعمرو، كيعطونا براد ديال اتاي بحال هكا ونتعمرو راسك، وبطبوطه. فمن بعد ما فطرنا نمشيو دابا لجهه، هذه هي الطريق ديال تيكيوين. كاين واحد الرحبه هنا، ندخلو نشوفو شنو فيها، ومن بعد نمشيو للرحبه الكبيرة ديال اساكا اللي كاينه هاد الجي. خليكم معنا وتبعوا معنا الفيديو. Let's go. هذه هي الرحبه، صغيرة شويه، فيها شوية الغنم، ولكن صغيرة مقارنة مع الرحبه ديال اساكا. كما كتشوفوا اليوم اثنين، ما كاينينش الناس، ما كاينش الشرايه، يعني ما كاينش الجران بلغه الحريفيه. اثنين. هذا شحال تيطلب هذا؟ هو هذا اثنين. هذا شحال طالب فيه؟ سنين حتى يقول لك بحال غادي يطلع. وشحال طالب فيه هذا؟ شحال هذا الحاج؟ هذا شحال؟ 90. جر جر. واش قلت الحاج؟ جرو من هنا، بقى جرو من هنا. 90. الله يربح. 90 كاين الثمن هذا الحاج. الله والستر ما 82، 82. هو اثنين ولا سنة الحليب هذا؟ سنة الحليب. شارين عندك. شحال هاد التفاح باش تتبيع؟ قال لي 10 قليله، قال لي هذا راه خصو 20 درهم. يعني هذاك شوف انت غير العقلية ديال قبل ما يشد الحكومه، فما بالك اللي يشد الحكومة طحن في عباد الله. قال لي شحال التفاح؟ قال لي ودي راه قليل 10 درهم. قال لي قليله، قال لي زعما راه هو شنو قال لي؟ يقدر، الله اعلم، انا داكشي اللي فهمت دابا. قال لي ودي قليله حيتاش يقدر يخرج مازال لبرا بالنسبة للثمن، ولكن راه الا تباع في المغرب بداك الثمن راه كاين الدرويش ما يقدرش يشري. دابا كاين هذوك الصحاب بخ. غنم وحده. وهادو شحال دايرين هادو؟ غنم وحده، غنم وحده. هادو شحال دايرين؟ بحال هذا دابا شحال يكون يجيب؟ 110 حتى هو. الله يسخر الجميع. يسهل الجميع. اللي في رزقو شي حاجة راه يوصلها ان شاء الله، تلقاها اللي مكتب ليك ان شاء الله. هذا 110. يعني عرف عن الناس هكا صيفط التي واحد جوج اللي مرشومين. 106، كلشي 106. هادو الثمن ديالهم 106. قال لك فوت غير الرشامه اللي مرشومين هنا جوج، بانوا لي غير جوج. هذا وهذا 106. شوف لا بالك شي واحد انت في المنظر مالك. المنظر غتحطو في الصالون. قلتي هادو الثمن ديالهم 106؟ 106، اللي حجبو شي حاجة يديها. 106 وفوت غير اللي مرشومين. اللي مرشومين كاين هنا جوج، ياك؟ باين قادو عسير انت ولا بغيتي شي حاجة مازال بين ركض الله. هذا اثنين ولا سنين الحليب؟ سنين الحليب. سنين الحليب. عم ياك ما صورتيني لا، ما انا كنصورش. غنتابعك في التشهير. ياك التشهير في قضية شنو؟ ها كنضحكوا. يلا الله يستر الجميع. المهم راه 2 106 واللي بغى شي حاجة. هذا راه سنين الحليب. سنين الحليب. ايه سنين الحليب. سنين الحليب. سنين الحليب. اللي باش شي حاجة 106 وكاينه المقاده. 106 وكاينه المقاده اللي بغى شي ندخل، حاجة. الله ندخل. يستر الجميع. باش معلفين هادو؟ واش غنقول لك، كاينه البشنه، كاين الشعير البشنه. هي واش من مرقد هادو ديال؟ هذه المرقد ديال مجاط. المجاط. دوك les bornes راه مبيوعين. هادو كاملين راه مبيوعين كما قال لكم السيد. المهم راه كيقول 106 بالنسبة للمقاده راه يتقاد معكم. الا ما تقاديتش معاه نبيع، ما عندكش مشكل، خليتيش كي بين قاد معاه. هذا شي حاجة. صافي هذا الطرشم هذا. كايس دا هذا الحديد. دا مولاه. دا صح. الله يسر الجميع. المهم هذا راه يلاه الطرشم. الله يسر الجميع. هذا هو اللي شفناه. دير ديما مليحة دايرة واكله رزق. لكن راه كاين الثمن شوية. ها؟ كاين الثمن شوية. لا الثمن شوف الحاجة المليحه راه كاين. قال لك رئيس الحكومة، قال لي ودي سول واحد، قال لي شحال هاد التفاح؟ قال لي 10 دراهم. قال لي هو رخيص ب 10 دراهم. دير لي 400. قال لي دير. لا، قال لي ماشي ديال 10 دراهم. لا لا والله تتشوفوا، ها شوف انا صاحبك هذا شكون هذا؟ 60 باقي كيرضى. باقي كيرضع ب والله الا 66. قال لك امتى هادشي؟ 66. لا لا لا. قال لك الرضا ديال امه، قال لك 66. سي الله ينفعك، صيفط لينا الدراري. عرفت بوحدي. سي الله يسر، الله يسر، الله يسر، الله يجيب الرزق. كاين هو كاين هو مع الناس جار داكشي باش جبنا صحابنا باش غادي نبيع ليك هاد البركة اللي بقات بينا نسكتو عندي. ما كنصور الخرفان اللي كيبانوا، ما حتى واحد ما كيبان. عندك 90 لا كيما قلت لها مقاده وغير ينفعها. هادو تيقول فيهم 110، 5500 درهم بحال هذا. تبارك الله. الله سير على الله. شنو هو؟ واد غير مش قلتي لي شحال فيه هذا تقريبا من كيلو؟ شحال من كيلو؟ هذا فايت 100. وبالنسبة للثمن ديال هذا؟ اليوم 140. 140، 7000 درهم. مليح هذا، راه بحال العجل، راه احسن من العجل هذا. تبارك الله. شتي الزين. راه وازن تبارك الله الكركاع. اللهم قول بارك. لي اش عطيتي، يقول لك اش ديتي. يلا. يفكر ربي الخير، تبارك الله. سوق غير هذا تيفكر في سوق الله راسك هذا تا لا داك شويه. الا البيع شوية ولا ماشي بزاف؟ راه ما يتناش سقسا. حتى يجبد بنات، مازال ما كاينش الجران باللغة ديال الكسابه، باللغة ديال الحريفيه. المهم هذا راه قال فيه 140، واللي بغى راه 140، ياك؟ 140. 140 درهم، 7000 درهم، واللي بغى راه عرفتش الدعم. يتصايب معاه. ما حنا راه باقيين في الرحبه ديال الدشيره. راه كما كيقولوا، كيقول لك قول لي اش عطيتي، قول لي اش ديتي. ما تفكيت ما تيويت. هاكا. يسر ربي الجميع، الله يوفق الجميع، واللي في رزقه شي حاجة راه يديها ان شاء الله. ان شاء الله، الله مليح. مليح، تبارك الله. هضرت على هذا. هذا 140، انو قود هذا غواد انو قود. عجل هذاك، تبارك الله. انو قود المليح. بالنسبة للحولي تيقولوا ليه انو قود، الخروفه تيقول لها تيلي، تبارك الله. هذا راه يكون في وصل 100 هذاك. هذاك 140. 140 كيلو. نقاط، تبارك الله. السلام عليكم. السلام. هذا خير الدار فين الماء؟ ها هو مولاها. علي. مول الاحمر. شنو هو اللي بيجي؟ دي هذاك السبعين. هذا 70 وهذا قال فيه 80. 80، 4000 درهم. هاتي هذا؟ لا، راه 65، نص 5000. وهذا؟ 56000. مليح، حسنا الحل. هز هذا. هنا هو. هنا هو. هزو ديه. حسيتي براسك، هز هذا. لا، راه ما حسيتش. يلا، ما مشى دير هذاك، لا. ايه، هزو يديه ولا كيفاش؟ ما يقدرش. وهذه اللي قطعت اللحم، ياك؟ تبارك الله. لا لا. لا تهضرش عليه. هذاك الثاني. ذاك راه ذاك العيد اللي فات بقى من تماك، بقى بديت كنعلفهم. هذاك بيعرف ذاك العيد ملي تحي بقى كيعلف، بقى كيعلف. كتاب ليه العمر. هاي كيف هذا، عرفتي هذا راه يطيب كما غيكون. انا خليك زعما باش ما يطيب هذاك، راه الشحمة. خدم سلميد. ماذا هو العيد غير؟ العيد الصلاة 4 سنين نهار الاربعاء. وناض ماشي هو. ماشي هو الاربعاء، غير داري التيلي البيع حقا شكون ديما غير حصة، الحمد لله. اري التيلي البيع السن 3 ايام، اري تكسيري البيع مش كي هو راك حليه. 90. 90، وانا دي مشكل غير رديت تصايب تحوي. مرحبا، ثمن مناسب، هاتي مليحه. ثمن مناسبة، يسخر ربي الجميع. الثمن الزلال. ما تعلفنا غوي العلف نيس. في مزين. طومزين هاك السان غوي التفاح. الزعتر. الزعتر. أزاكنو. طومزين ازوكني ازوكني. لا، الغابة مليح. مليح، اجديك اجديك، تبارك الله. طاغاو سيحلان، طاغاو سيفولكي. تاغاو سيفولكين، تاغاو سيف. مليح، طاغاو سيفولكين دار علي. دار عليك. ال terrain. كاينه هي. تخلاح غير دارت كروم البلاصة الفلوس ولا على حسب كل راس؟ البلاصه. ان هي نسيت 70000 ايفاح البلاصه. 4000 درهم. 4000 درهم. عاوتي تغلى باش يكون لنا بنادم. كاميون مسكين يزرت ديك الصباح. 160. 160000. 160000 ريال. سيوتني direct صغير من ازيلا صغير. ديك الصباح من 3 نزال نقد كاع راه غصة الصباح اروغ غدا نسكر تغلي تافويت. تبنا ماري تسهر اودي بنادم غير خص يفتو direct داروك السب دوري فتو داروش الناق باش هذيك تيني. لا احسن العوان. لا احسن العوان كنت ديال راه رزق الناس كنت ديال. راه غير كنايا. والناحية لا رزق الناس كرا التيف ان شاء الله. يسر ربي الجميع. مليح انا. بالنسبة لهذا هذا 74000 سنان الحليب. قال لي 74. قال لي الا بغيتي نتقاد معاك. المهم راه هادو ديال الازيلال النقا تبارك الله، النقا في هادو، ولكن راه كاين شوية الثمن، ولكن راه كيتصايبوا. بشحال هذا؟ شحال يجيب هذا؟ هذا الصغير هذا؟ امولا هذاك. هادو ديال الازيلال نقيين. ماني مولاهم. مولاهم ما بغاش يطلق البيع. ما بغاش يطلق البيع ولا شنو؟ لا والو، ساعدين ما بينا حنا. خاص يفك حيت مولا قال لك السيد اللي خدام معاه قال لك اودي راه ساعتين هذه تقريبا ومازال ما باع والو. المهم باقي شاد في الثمن حيتاش صراحة الله ديال الازيلال نقيين شوية، ماشي بحال المهم معلفين وكيتسارحين على برا. العلف مازال ما سولتوش على العلف ديال هادو. الصراحة كاين الثمن شوية، كاين الثمن، كاين شوية الغلانيت. الدرويش مسكين الله يحسن العوان. المهم كلها يشوف على قدو، كلها يشوف على جهدو. الله يسر للجميع اللي ترزقو شي حاجة راهي يلقاها ان شاء الله. المهم جات واحد السيدة سولات على هذا، ها هو هذا اللي ينعس. قال لها الثمن 65. المهم قالت لي نديه ب 60. قال لها صافي واخا ديه ب 60. هذا تني. المهم كما قال لي هادو 65. المهم يقدر يخليهم مازال ب 60 بحال هذا وهذا وهذا. المهم حتى قد كاملو هادو كان قال لي 45، يقدر يحيد مازال ديك 5000. وهنا هادو كاينين كبار، هادو الكبار دايرين 5500 درهم، 6000 درهم، المهم حتى 6000 درهم، 120000 ريال. هذا عاد قلبتو دابا. المهم راه هذا راه جامع، هذا راه طاحت لي واحد السنة، يعني راه جامع، راه كبير في العمر واخا كيبان قد هكا وقرونو باقي صغار شوية، يعني راه جامع ولا تهرست ليه. المهم راه ما متاكدش. ما كاينش المرأة عنده المرأة. قلبو كاع، قلبو، قلبو كاع، قلبو، قلب كاع هادي، قلب كاع، حل ليه فهمت؟ بقات ولا 22. إيه هذا هي تهرست ليه. بالنسبة للثمن هذا 65، هو وهذا 65. هادو 45 حتى قالت. هاد الصغار هادو 45، هذا 45، هذا حتى هو 65. المهم حتى قدا كاملة 65. هادو ديال الشماعية، الأحمر الشماعية. هاد الصغار هادو بحال هذا تيقول فيهم 45، 45. هادو اللي ناعسين كاملين هنايا 45، 45000. حتى هادو 45000. هادو كاملهم سنان الحليب صغار. هذا حتى هو بان ليا يلاه المهم ما بين سنان الحليب وتني. هادو صغار بزاف، ما كنظنش واش دايزين في العيد. قريناتهم صغار، ما عرفتوش الفاصلة ديالهم اللي دايرة هكا ولا صغار في العمر. هذا صغيور.